لو الغسالة مش بتشتغل أو مش بتبدأ، اتأكد من توصيل الغسالة بالكهرباء وإن الفيشة محطوطة كويس والمفتاح اللي موصل منه شغال وتقدر تجربه بجهاز تاني. اتأكد إن الغسالة على وضع التشغيل ومش معمول لها إيقاف مؤقت أو تأجيل. وتأكد إنك قافل باب الغسالة وإنك قمت بتشغيل البرنامج المناسب. لو حصل تسريب مية تحت أو جنب الغسالة، اتأكد من مصدر المية وإن التوصيلات تكون مربوطة كويس وإن فلتر الصرف مقفول بشكل صحيح. ولو الغسالة مش بتعصر، الغسالة فيها نظام للكشف لو الحمولة مش متوازنة أو فيها تشابك، وده نظام بيحمي الغسالة من التلف. فالغسالة بتحاول توازن الحمولة بزيادة وقت الدوران وتقليل السرعة. ولو المشكلة ما زالت موجودة، افتح باب الغسالة وحاول توزع الحمولة بنفسك أو تقللها، وتشوف لو في تشابك للملابس وارجع شغلها مرة تانية. أو ممكن يكون السبب عدم تصريف المية بشكل كامل، فتأكد من وصلة الصرف. اتأكد كمان إنك محدد الاختيارات ومنها دورة العصر، وممكن تكون كمية المنظفات كبيرة وهي اللي منع الدوران السريع، فاحرص على استخدام كمية منظفات مناسبة. ولو الغسالة بتعمل اهتزازات وصوتها عالي، ممكن تكون الغسالة مش متزنة على الأرض، وده بيتظبط من الأرجل الموجودة في الأسفل، وبتتثبت بالصامولة بعد ما تحدد مستواها المناسب. وتأكد من عدم وجود أشياء غير الملابس داخل الحلة زي القطع المعدنية، مع مراعاة إن الأرضية تحت الغسالة ما تبقاش ناعمة جداً. بعض الأعطال وقت حدوثها بتظهر كأكواد على شاشة العرض، والكود بيبدأ بحرف E، اختصار لإيرور. لو ظهر كود E2 معناه إن الغسالة مش واصل لها مية. اتأكد من مصدر المية وإن الحنفية مفتوحة، وتأكد إن خرطوم المية ما فيهوش تنيات أو في شيء مانع تدفق المية. ولو عملت كده والمشكلة لسه موجودة، ممكن يكون الفلتر مسدود. هتقفل حنفية المية وتفك خرطوم المية وتنظف الفلتر من أي رواسب أو انسداد. ولو ظهر كود E3 معناه إن الغسالة مش بتقوم بصرف المية. اتأكد إن خرطوم الصرف ما فيهوش تنيات أو غير مسدود، وتأكد إن فلتر الصرف مش مسدود، وتأكد إن الصرف الخارجي في البيت شغال وما فيهوش مشكلة. ولو ظهر كود E4 معناه وجود رغوة كثيفة، فتأكد إنك مستخدم كمية مناسبة من المنظف وإن منظف مخصص للغسالات الفول أوتوماتيك. ولو ظهر كود E7 معناه إن في مشكلة في الباب. اتأكد من قفله بشكل صحيح، وإنت بتقفله لازم تسمع التكة، وتأكد إن الملابس مش كتير ومنع قفل الباب. ودي كانت أعطال ممكن تتعامل معاها ببساطة قبل الاتصال بخدمة العملاء، وإنت بتستخدم غسالة هوفر الفول أوتوماتيك ال7 كيلو اللي بضمان 5 سنين. من العربي، صناع الثقة. العربي، صناع الثقة.